أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ما زال الحديث جاريا عن غزوة مكة. نجد في هذا السياق ذكر واقعة وقعت قبل الخروج لهذه الغزوة، وهي أن صحابيا حاول بسبب سذاجته إخبار أهل مكة بمسير النبي صلى الله عليه وسلم إليهم، ولكن الله أخبر رسوله بذلك، وهكذا لم يصل إلى الكفار خبر خطة النبي صلى الله عليه وسلم. وبيان ذلك أنه لما بدأت في المدينة الاستعدادات للمسير إلى مكة، فإن صحابيا بدريا مقيما في المدينة اسمه حاطب بن أبي بلتعة كتب رسالة إلى قريش يخبرهم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قد أراد المسير إليهم، وأعطى هذه الرسالة امرأة من مزينة اسمها كنود أو سارة، وكانت مولاة لبعض بني عبد المطلب، وجعل لها أجرا على تبليغ رسالة قريشا، وقال لها: أخفيها ما استطعت ولا تمر بالطريق المعروف فإن عليه حرسا. فجعلت الورقة في شعر رأسها ثم فتلت عليها وخرجت بها. وكان مضمون هذه الرسالة أن النبي صلى الله عليه وسلم قد توجه إليكم بجيش كالليل، أي بجيش عظيم يسير كالسيل، وأقسم بالله لو سار إليكم وحده لنصره الله عليكم، فإنه منجز له ما وعده صلى الله عليه وسلم، فانظروا لأنفسكم. وفي رواية أنه ورد فيها: إن محمدا قد نفر بجيش، فإما إليكم وإما إلى غيركم فخذوا حذركم. لقد أحببت أن تكون لي في هذا يد عندكم. وفي رواية أنه أرسل هذه الرسالة إلى صفوان بن أمية وسهيل بن عمرو وإكرمة بن أبي جهل. من جهة أخرى أخبر الله تعالى رسوله صلى الله عليه وسلم بشأن هذا الخطاب بفضل دعواته المستجابة، فاستدعى صلى الله عليه وسلم عليا رضي الله عنه. قال علي رضي الله عنه وهو يسرد هذه الواقعة: بعثني رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبا مرثد الغنوي والزبير وكلنا فارس. قال لنا صلى الله عليه وسلم: انطلقوا حتى تأتوا روضة خاخ، مكان بين مكة والمدينة، فإن بها امرأة من المشركين معها كتاب من حاطب بن أبي بلتعة إلى المشركين، فأدركناها تسير على بعير لها حيث قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقلنا: الكتاب. فقالت: ما معي كتاب. فأنخنا بعيرها فالتمسنا وفتشنا ولم نرى كتابا، فقلنا لها: ما كذب رسول الله صلى الله عليه وسلم، لتخرجن الكتاب أو لنجردنك. فلما رأت الجد أهوت إلى حجزتها أي ظهرها وهي محتجزة بكساء،
فأخرجته. وفي رواية أخرى في البخاري أنها أخرجت الكتاب من داخل شعر رأسها. فهناك روايتان بهذا الصدد. ثم انطلقنا بها إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقال عمر: يا رسول الله، قد خان أي حاطب صاحب هذه الرسالة الله ورسوله والمؤمنين، فدعني أضرب عنقه. فقال النبي صلى الله عليه وسلم لحاطب: ما حملك على ما صنعته؟ قال حاطب: والله ما بي ألا أكون مؤمنا بالله ورسوله صلى الله عليه وسلم، أي إني مؤمن ولست باغيا. أردت أن يكون لي عند القوم، أي عند قريش، يد يدفع الله بها عن أهلي ومالي، وليس أحد من أصحابك إلا له هناك من عشيرته من يدفع الله به عن أهله وماله. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: صدق، ولا تقول له إلا خيرا، أي لقد صدق فيما قال، وقد فعل ما فعل في سذاجة. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لعمر: أليس هذا من أهل غزوة بدر؟ ثم قال: لعل الله اطلع إلى أهل بدر فقال: اعملوا ما شئتم فقد وجبت لكم الجنة، أو فقد غفرت لكم. فدمعت عينا عمر وقال: الله ورسوله أعلم. لقد ذكر حضرة المصلح الموعود رضي الله عنه أيضا هذا الحادث على ضوء ما ورد في كتب التاريخ، وقال: في زمن النبي صلى الله عليه وسلم أراد صحابي أن يبلغ أقرباه في مكة سرا بخبر هجوم المسلمين، راجيا أن يعاملوا أقاربه بالحسنى بسبب مواساته هذه. ولكن النبي صلى الله عليه وسلم أخبر بهذا الأمر بوحي من الله عز وجل، فأرسل النبي صلى الله عليه وسلم عليا رضي الله عنه وبعض الصحابة الآخرين، وقال لهم: اذهبوا إلى مكان كذا فهناك امرأة فخذوا منها الورقة. فلما وصلوا إلى هناك وطلبوا من المرأة الورقة أنكرت وجودها. فقال بعض الصحابة: لعل رسول الله صلى الله عليه وسلم أخطأ. فقال علي رضي الله عنه: كلا، إن كلام رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يكون خطأ أبدا، ولن أبرح حتى أحصل على تلك الورقة. لهذه الدرجة كان إيمانه. فزجر المرأة فأخرجت الورقة وسلمتها إليه. يقول المصلح الموعود رضي الله عنه وهو يسرد هذه الواقعة بمزيد من التفصيل: كتب صحابي ضعيف الإيمان إلى أهل مكة رسالة بأن رسول الله صلى الله عليه وسلم قد خرج مع جيش قوامه 10,000. لا أعرف وجهته بالضبط، ولكن أغلب ظني أنه قادم إلى مكة، وإن لي بعض الأقارب في مكة، وتوقعوا أنكم ستساعدونهم في ساعة العسرة هذه، ولا تدعونه يتعرضون لأي أذى. لم تصل هذه الرسالة إلى مكة إلا وقد دعا النبي صلى الله عليه وسلم عليا رضي الله عنه ذات صباح وقال له: اذهب إلى مكان كذا، فقد أخبرني الله تعالى أنك ستقابل هناك امرأة راكبة بعيرا ومعها رسالة إلى أهل مكة، فخذ الرسالة منها وأتي بها إلي فورا. وعندما هم علي بالسفر قال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنها امرأة فحذار أن تقسو عليها مبدئيا، بل عليك أن تصر وتلح عليها، وإن لم تعترف بوجود الرسالة ولم تنفع التوصلات فيمكنك أن تمارس بعض القسوة، وإذا احتجت لقتلها يمكنك ذلك أيضا، ولكن لا تسمح أن تمر الرسالة بأي حال.
لأن الرسالة هامة جدا فيجب منعها. فوصل علي رضي الله عنه إلى ذلك المكان ووجد المرأة فبدأت تبكي وتحلف وتقول: هل أنا خائنة ومخادعة؟ يمكنك أن تفحصني. ففحص جيوبها وامتعتها ولكن لم يعثر على الرسالة. فقال بعض الصحابة: لعل الرسالة ليست معها. غضب علي رضي الله عنه وقال: عليكم بالسكوت. ثم قال بحماس شديد: والله إن الرسول لا يكذب أبدا. فقال للمرأة بأن محمدا رسول الله قال: إن معك رسالة والله لا يكذب. ثم شهر سيفه وقال: يجب أن تسلمي الرسالة لي، وإلا فاعلمي أنني لو اضطررت لأفحصك عارية لفعلت ذلك أيضا، لأن رسول الله صلى الله عليه وسلم صادق وأنت كاذبة. وعندما هددت بالتعرية ارتعبت وكشفت خصلات شعرها وسلمت رسالة كانت قد أخفتها في خصلات شعرها. على أي حال، بدأ النبي صلى الله عليه وسلم رحلته بعد ذلك. فقد ورد عن مغادرته إلى المدينة أنه صلى الله عليه وسلم عين أبا رهم كلثوم بن حسين الغفاري نائبا عنه في المدينة. وبحسب رواية ابن إسحاق، انطلق النبي صلى الله عليه وسلم مع المهاجرين والأنصار وأحزاب من العرب بعد أن مضت 10 أيام من رمضان. ولكن وفقا لرواية في مسند أحمد، انطلق النبي صلى الله عليه وسلم من المدينة في اليوم الثاني من رمضان. وقد رجح العلامة ابن حجر شارح البخاري رواية الثاني من رمضان. وكان بعض القوم راكبين على الخيل وبعضهم على الجمال. عندما انطلق الجيش بقيادة رسول الله صلى الله عليه وسلم من المدينة، كان يضم حوالي 7400 مقاتل. وقد ازداد هذا العدد بانضمام قبائل مختلفة مثل بني أسد وسليم وغيرهم، حتى بلغت 10,000 مقاتل أثناء التقدم في طريق مكة. وعندما وصل النبي صلى الله عليه وسلم إلى مقام السلسل، وهو جبل يقع بعد ذي الحليفة قرب مقام البيداء على الطريق الصاعد، أرسل النبي صلى الله عليه وسلم الزبير بن العوام مع 200 فارس إلى الأمام. وقد ذكر في بعض الكتب عدد الجيش الإسلامي 12,000، ولكن الروايات الأكثر شيوعا وصحة تشير إلى 10,000. والله أعلم بالصواب. لقد ذكر المصلح الموعود رضي الله عنه هذه الواقعة كما يلي: وأرسل الرسول صلى الله عليه وسلم رسلا إلى كل القبائل المسلمة، ولما تأكد من أنها على أهبة الاستعداد وسينضمون إلى الجيش الإسلامي أثناء توجهه إلى مكة، أمر المسلمين في المدينة أن يقوموا بتسليح أنفسهم والاستعداد. وفي أول يناير سنة 630 الموافق ل10 من رمضان بدأ زحف جيش المسلمين من المدينة، وعند محطات مختلفة على الطريق انضمت إليه القبائل المسلمة الأخرى. لقد كتب المصلح الموعود رضي الله عنه: فقط 10 من رمضان هكذا. وعندما دخل الجيش برية فاران بعد قطع منازل عدة من السفر، كان عدد المسلمين هو نفسه التي تنبأ به النبي سليمان عليه السلام من قبل، أي 10,000. في هذا السفر كانت السيدة أم سلمة رضي الله عنها من أزواج النبي صلى الله عليه وسلم المطهرات برفقته. ووفق بعض الروايات كانت أم المؤمنين السيدة ميمونة رضي الله عنها أيضا معه. وفي رواية للبخاري
ذكرت ابنة النبي صلى الله عليه وسلم السيدة فاطمة رضي الله عنها أنها كانت أيضا برفقته. كان قد تم هذا السفر في شهر رمضان. وتشير روايات إلى أن النبي صلى الله عليه وسلم صام في الأيام الأولى من السفر، ولكنه لم يستمر في الصيام بعد ذلك، بل نهى الصحابة رضي الله عنهم عن الصيام. وفي البخاري عن ابن عباس أخبر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم غزا غزوة الفتح في رمضان. صام رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى إذا بلغ الكديد الماء الذي بين قديد وعصفان، وهو يبعد عن مكة 42 ميلا. أفطر ولم يزل مفطرا حتى انسلخ الشهر. وهناك رواية أخرى من البخاري أيضا عن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم خرج في رمضان من المدينة ومعه 10,000، وذلك على رأس 8 سنين ونصف من مقدمه المدينة. فصار هو ومن معه من المسلمين إلى مكة يصوم ويصومون حتى بلغ الكديد، وهو ماء بين عصفان وقديد. أفطر وافطروا. يقول عن ذلك شارح البخاري العلامة ابن حجر: يرى البعض أنه صلى الله عليه وسلم أفطر في اليوم الذي خرج فيه من المدينة، وليس كذلك، فإن بين المدينة والكديد عدة أيام. واختلفت الروايات في الموضع الذي أفطر صلى الله عليه وسلم فيه. ويقول العلامة العيني في شرحه للبخاري: صحيح أن البعض يقول أنه أفطر في الكديد، ولكن له تفاصيل أخرى. فاختلفت الروايات في الموضع الذي أفطر صلى الله عليه وسلم فيه. يرى العلامة العيني بأنه ورد في بعض الروايات أنه أفطر في عصفان بدل الكديد، وورد أنه أفطر في كراع الغميم، وذكر البعض أنه أفطر في قديد. وقال القاضي عياض: اختلفت الروايات في الموضع الذي أفطر صلى الله عليه وسلم فيه، والكل في قضية واحدة وكلها متقاربة، والجميع من عمل عصفان. لما صار رسول الله صلى الله عليه وسلم من العرج في فتح مكة، رأى كلبة تهر على أولادها وهن حولها يرضعنها، وهي واقعة تتعلق برحمة بالحيوان. فأمر سيدنا جعيل بن سراقة أن يقوم حذاءها، لا يعرض أحد من الجيش لها ولا لأولادها ولا يزعجها. كان النبي صلى الله عليه وسلم قد أرسل فرقة من الفرسان المسلمين قدام الجيش لإلقاء القبض على الجواسيس. كما كان بنو خزاعة أيضا لا يدعون أي مار على الطريق يمر. فجاءت الفرقة التي أرسلها النبي صلى الله عليه وسلم بجاسوس من هوازن بعد أن قبضوا عليه، فسأله رسول الله صلى الله عليه وسلم فأخبره أن هوازن يجتمعون ضدك. فقال صلى الله عليه وسلم: حسبنا الله ونعم الوكيل. وأمر خالد بن وليد أن يحتجز هذا الجاسوس حتى لا يذهب ولا يحذر الناس. ولما وصل صلى الله عليه وسلم إلى قديد، انضم إليه بنو سليم وكانوا 1000 رجل، وهناك أخذ الرايات والألوية ووزعها على القبائل. في ميدان قديد تم تنظيم جيش النبي صلى الله عليه وسلم على أساس قبلي، فعين على كل قبيلة رجل من نفس القبيلة كقائد. قسم رسول الله صلى الله عليه وسلم الأنصار على أساس عائلي إلى 12 فرقة، 6 فرق من الأوس و6 من الخزرج. وكانت لكل من علي بن أبي طالب والزبير بن العوام وسعد بن أبي وقاص من المهاجرين راية. لقد ذكرت هناك حدث أنه خلال هذه الحملة
أسلم أبو سفيان بن الحارث، وهذا غير أبي سفيان بن حرب وعبد الله بن أبي أمية. خرج أبو سفيان بن الحارث ابن عم رسول الله صلى الله عليه وسلم، وكان أخا له من الرضاعة أيضا، مع ابنه جعفر وعبد الله بن أبي أمية بن المغيرة من مكة، والتقوا برسول الله صلى الله عليه وسلم في مكان يدعى ثنية العقاب بين مكة والمدينة. كان هذان رجلان من أشد أعداء النبي صلى الله عليه وسلم، فلم يجرؤا على الحضور مباشرة إلى النبي صلى الله عليه وسلم، بل قالت أم المؤمنين أم سلمة للنبي صلى الله عليه وسلم، وهي أخت حضرة عبد الله بن أبي أمية: إن ابن عمك أبا سفيان بن الحارث وابن عمتك وهو سحرك أيضا أي عبد الله يرغبان في لقائك. فقال صلى الله عليه وسلم: لا حاجة لي بهما، لا أريد أن ألتقي بهما، أما ابن عمي فقد أهانني، وكان شاعرا يهجوه النبي صلى الله عليه وسلم، وأما عبد الله فما الذي لم يفعله بي في مكة؟ لقد بلغ الغاية في أعدائه لي، فكيف ألتقي بهما؟ فلما بلغ هذا الكلام أبا سفيان بن الحارث قال مغلوبا بالعاطفة: إن لم يرضى عني محمد صلى الله عليه وسلم ولم يأذن لي بلقائه، فسأخرج مع هذا الطفل أي ابنه الذي جاء معه إلى الصحارى حتى أموت جوعا وعطشا. ولما اطلع النبي صلى الله عليه وسلم على قوله هذا رق قلبه الشريف فورا، فدعاهما وشرفهما بلقاء، فأسلم كلاهما، وكان إسلامهما حسنا جدا بعد ذلك. تعريف أبي سفيان بن الحارث هو كما ذكرت من قبل أن هذا أبو سفيان آخر. في تاريخ الإسلام شخصان مشهوران باسم أبي سفيان: الأول أبو سفيان الذي كان سيد قريش مكة، وهو زوج هند التي مضغت كبد حمزة رضي الله عنه عم النبي صلى الله عليه وسلم، وهذا معروف باسم أبي سفيان بن حرب. والثاني أبو سفيان بن حارث ابن عبد المطلب، وهو ابن عم رسول الله صلى الله عليه وسلم. أحيانا يخطئ المؤرخون بسبب تشابه الأسماء فيذكرون أبا سفيان بن حرب بدلا من أبي سفيان بن حارث، مثلما قد ورد أن أبا سفيان كان ممسكا بلجام بغلات النبي صلى الله عليه وسلم واقفا أمامه صلى الله عليه وسلم إثر اضطراب بين المسلمين في غزوة حنين. فقال بعض المؤرخين أنه كان أبا سفيان بن حرب، بينما المؤرخون الآخرون يقولون إنه لم يكن أبا سفيان بن حرب، بل كان أبا سفيان بن حارث الذي كان أخا النبي صلى الله عليه وسلم من الرضاعة أيضا، إذ كانت حليمة سعد أرضعته أيضا. كان يحب رسول الله صلى الله عليه وسلم حبا شديدا، وحين أعلن النبي صلى الله عليه وسلم دعواه بأنه نبي بات معارضا له بأشد العناد، وكان من كبار شعراء مكة، وهاجى النبي صلى الله عليه وسلم كثيرا استخفافا بمقامه الشريف. وكان سيدنا حسان بن ثابت يرد على هجائه، وحيثما جاء في شعره: أبلغوا أبا سفيان هذا الكلام، فالمقصود عادة أبو سفيان بن حارث. ولقد ورد في تاريخ الخميس أن أبو سفيان جاء إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال:
تالله لقد آثرك الله علينا وإن كنا لخاطئين. علما أن هذه الآية رقم 92 من سورة يوسف. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: لا تثريب عليكم اليوم يغفر الله لكم وهو أرحم الراحمين. فقد ورد في رواية أن سيدنا عليا كان قد قال لأبي سفيان أن يقابل النبي صلى الله عليه وسلم ويطلب العفو من حضرته صلى الله عليه وسلم بهذه الكلمات. وورد أيضا أن أبو سفيان حين حضر النبي صلى الله عليه وسلم لم يكن يرفع رأسه خجلا وحياء. باختصار، أبو سفيان بن حارث الذي كان من قبل ينشد الشعر في هجو النبي صلى الله عليه وسلم أصبح كل شعره بعد إسلامه مليئا بالمحبة وحسن الاعتقاد برسول الله صلى الله عليه وسلم، ونظم قصيدة في مدح النبي صلى الله عليه وسلم بعد إسلامه. كان أبو سفيان بن الحارث من القلائل الذي يشبهون النبي صلى الله عليه وسلم. بشره النبي صلى الله عليه وسلم بالجنة، وكان يعد من أفضل الصحابة، وكان إسلامه حسنا جدا. قبل وفاته ب3 أيام حفر قبره بنفسه، وعندما حانت لحظة الوفاة قال: لا تبكوا علي، فمنذ أن أسلمت لم ألوث نفسي بأي إثم. وعند وفاة النبي صلى الله عليه وسلم عبر عن حزنه العميق بقصيدة مؤثرة في رثائه، ومن بعض أبياته: أرقت فبات ليلي لا يزول، وليل أخي المصيبة فيه طول، وسعدني البكاء وذاك فيما أصيب المسلمون به قليل. فقد عظمت مصيبته وجلت عشية قيل قد قبض الرسول، وتصبح أرضنا مما عراها تكاد بنا جوانبها تميل. فقدنا الوحي والتنزيل فينا يروح به ويغدو جبريل. ثم قال في بيت مخاطبا فاطمة رضي الله عنها: أفاطم إن جزعت فذاك عذر، وإن لم تجزعي فهو السبيل، فعودي بالعزاء فإن فيه ثواب الله والفضل الجزيل. وقولي في أبيك ولا تملي، وهل يجزي بفضل أبيك قيل. وفي هذه القصيدة قال أيضا مخاطبا فاطمة رضي الله عنها: فقبر أبيك سيد كل قبر، وفيه سيد الناس الرسول. توفي أبو سفيان بن حارث رضي الله عنه في سنة 15 أو 20 الهجري، وصلى عليه عمر بن الخطاب رضي الله عنه، والثاني عبد الله بن أبي أمية رضي الله عنه. نبذته تعريفية بإيجازه أن اسمه كان حذيفة، وهو ابن عاتكة عمة النبي صلى الله عليه وسلم، وأخو أم المؤمنين أم سلمة رضي الله عنها. عندما أعلن النبي صلى الله عليه وسلم نبوته، كان عبد الله بن أبي أمية من أشد المعارضين له. فقد ورد في القرآن الكريم: وقالوا لن نؤمن لك حتى تفجر لنا من الأرض ينبوعا. ويقال إن عبد الله بن أبي أمية هو من قال هذا الكلام، ولكنه بعد أن يتناقل الإسلام أظهر تفانيا كبيرا، فشارك ببسالة في غزوة حنين، واستشهد في غزوة الطائف إثر إصابته بسهم.
وورد في انضمام عباس رضي الله عنه إلى جيش المسلمين أنه عندما بدأ رسول الله صلى الله عليه وسلم سفره نحو مكة، رحل عباس رضي الله عنه من مكة إلى المدينة مهاجرا، والتقى عباس رضي الله عنه برسول الله صلى الله عليه وسلم بالجحفة، وهي مكان يبعد عن مكة بمسافة 76 ميلا. أرسل عباس رضي الله عنه أمتعته إلى المدينة، ثم عاد مع النبي صلى الله عليه وسلم متجها إلى مكة وبدأ السفر معه. وتعريف بعباس بن عبد المطلب هو أنه كان عم النبي صلى الله عليه وسلم، وكان أكبر منه بسنتين أو 3. اشتهر بلقب أبو الفضل نسبة إلى ابنه الفضل بن عباس. وبعد أبي طالب تولى عباس مهمة السقاية، أي توفير الماء للحجاج. كان حاضرا مع النبي صلى الله عليه وسلم في بيعة العقبة، وثبت معه في غزوة حنين. توفي رضي الله عنه في سنة 32 أو 33 الهجري. تتعدد روايات حول إسلامه، فمنهم من يقول إنه أسلم قبل الهجرة، ومنهم من يقول إنه أسلم قبل غزوة بدر أو قرب غزوة خيبر أو قبل فتح مكة. وبحسب بحث السيد ميرزا بشير أحمد رضي الله عنه، لم يكن العباس قد أسلم حتى بيعة العقبة الثانية، إذ كتب: أخذ النبي صلى الله عليه وسلم عمه العباس معه، وكان لا يزال مشركا، ولكنه كان يحب النبي صلى الله عليه وسلم. والراجح أنه أسلم قبل غزوة بدر، ولكن جميع المؤرخين وكتاب السيرة النبوية يتفقون على أنه أسلم في مكة سرا دون إعلان ذلك، ليظل وسيلة لنقل أخبار مكة وأهلها إلى النبي صلى الله عليه وسلم. وقد قال له النبي صلى الله عليه وسلم: بقاؤك في مكة أنفع. هناك رؤية لأبي بكر رضي الله عنه عن فتح مكة، ورد عنها أنه قال أبو بكر رضي الله عنه وهو يذكر رؤياه عند النبي صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله، أراني في المنام وأراك دنون من مكة، فخرجت إلينا كلبة تهر، فلما دنونا منها استلقت على ظهرها فإذا هي تشخب لبنا، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم معبرا: ذهب كلبهم وأقبل درهم، وهم سائلوكم بأرحامكم، وإنكم لاقون بعضهم. قال صلى الله عليه وسلم لأبي بكر رضي الله عنه: فإن لقيتم أبا سفيان فلا تقتلوه، هذا أبو سفيان آخر. واصل النبي صلى الله عليه وسلم سفره ونزل عند مر الظهران. ورد أنه بفضل الحكمة العسكرية الرائعة للنبي صلى الله عليه وسلم ودعوات مستجابة حدثت معجزة عظيمة، إذ قطع جيش المسلمين المكون من 10,000 مقاتل مسافة حوالي 400 كيلومتر من المدينة، ونصب معسكره على بعد 5 أميال فقط من مكة، دون أن يصل إلى أهل مكة أي خبر عن ذلك. ونزل رسول الله صلى الله عليه وسلم والمسلمون مر الظهران عشاء، وأمر أصحابه أن يوقدوا 10,000 نار، وجعل على الحرس عمر بن الخطاب رضي الله عنه. يقول سيدنا المصلح الموعود رضي الله عنه عن هذا الجيش الإسلامي كيف وصل إلى مكة دون أن يعلم به أحد، فيقول: لم يتجهز جيش كبير مثله في تاريخ العرب إلا عند غزوة الأحزاب، إذ كان الجيش في غزوة الأحزاب مؤلفا من 12,000، أي كانت تلك المرة الثانية في تاريخ العرب التي يبلغ فيها عدد الجيش هذا الحد. اللافت في الأمر أن جيشا كبيرا مثله خرج من المدينة ولم يعرف به أحد.
ثم أرى الله تعالى معجزة أن أعلن من دار الإعلان الإلهي، وكسرت دار الإعلان التي يملكها الأغيار. فعندما خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم دعا الله تعالى أن يصم آذان أهل مكة ويعمي أبصار جواسيسهم لئلا يرون ولا يبلغ آذانهم كلامنا. فخرج رسول الله صلى الله عليه وسلم ولم يصل إلى مكة خبر خروج جيش قوامه 10,000، مع أنه كان في المدينة مئات المنافقين ولم يعرف بخروجه أحد. صحيح أن عدد الجيش في البداية كان 7,000 وهو عدد كبير، ثم ظل الآخرون يلحقون بهم في الطريق، ولكن لم يتمكن المنافقون من أهل المدينة أن يعثروا عليه، كما سبق ذكر أي أن قريش أو أهل مكة لم يعرفوا بخروج النبي صلى الله عليه وسلم ولا باقترابه إلى مكة. صحيح أنهم كانوا قلقين أنه صلى الله عليه وسلم قد يهاجمهم، ولكن ما كانوا يدرون أن المسلمين يهاجمونهم فعلا. كان أهل مكة في حالة التأهب إلى حد ما، حيث كانوا يتفقدون المناطق المحيطة ليلا. وفي إحدى الليالي كان أبو سفيان مع 2 من زعماء مكة، وهما حكيم بن حزام وبديل بن ورقاء، يقومون بجولة، فرأوا جيشا وخياما ونيرانا مضطرمة كأنها نيران عرفات، وبدأوا يتخاطبون بعضهم بعضا مخمنين، فقالوا ربما كانوا بنو كعب أي خزاعة، فقد أشعلت الحرب الأخيرة غضبهم. ثم نفوا ذلك بأنفسهم وقالوا لا، ليست لهم هذه العدة، لا يمكن أن يكونوا هم. ثم قالوا ربما كانوا بنو هوازن، ثم نفوا ذلك أيضا وقالوا لا، لا يمكن أن يكونوا هم. وبينما كانوا يتخمنون سمعوا سهيل الخيل وأصوات الإبل، فأصابهم خوف شديد من ذلك. بينما كانوا يتحدثون في هذه الأمور قبض عليهم جواسيس النبي صلى الله عليه وسلم الذين كانوا يراقبون الأحوال المحيطة ويتفقدون المنطقة، وأخذوهم إلى النبي صلى الله عليه وسلم لتقديمهم إليه. وفي رواية أخرى أخبر الله تعالى النبي صلى الله عليه وسلم كشفا باقتراب أبي سفيان، فقد روى أبو ليلى رضي الله عنه أننا كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم في مر ظهران، فقال النبي صلى الله عليه وسلم أبو سفيان في أراك، وهو واد قريب من مكة، اقبضوا عليه. فذهبنا إلى هناك وقبضنا عليه وأتينا به النبي صلى الله عليه وسلم. قال ابن عقبة فبينما هم، يعني أبا سفيان وحكيم بن حزام وبديلا بن ورقاء كذلك، لم يشعروا حتى أخذهم نفر كان رسول الله صلى الله عليه وسلم بعثهم عيونا له، فأخذوا بخطم أبعرتهم فقالوا من أنتم؟ فقالوا هذا رسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحابه. فقال أبو سفيان هل سمعتم بمثل هذا الجيش؟ نزلوا على أكباد قوم لم يعلموا بهم. وفي رواية أخرى لما وصل رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى مر ظهران رق قلب العباس رضي الله عنه لأهل مكة، فامتطى بغلة النبي صلى الله عليه وسلم البيضاء المسماة شهباء وتوجه إلى راك، متفكرا أنه ربما يجد شخصا ينقل إلى أهل مكة خبر قدوم النبي صلى الله عليه وسلم، ويطلب منهم أن يأتوا إليه طالبين الأمان قبل أن يدخل مكة بالقوة. وبينما كان يفكر في ذلك سمع أصوات أبي سفيان وحكيم بن حزام وبديل بن ورقاء. كان أبو سفيان يقول والله ما رأيت مثل هذا النيران وهذا الجيش من قبل. وقال بديل والله إنها نيران خزاعة، لقد ألهبتهم رغبة الحرب.
فرد أبو سفيان: والله خزاعة ضعفاء وقليلون، لا يمكن أن تكون هذه نيرانهم أو جيشهم. فسمع العباس رضي الله عنه أصواتهم وتعرف عليهم كما تعرف أبو سفيان على العباس. فأخذ العباس رضي الله عنه أبا سفيان إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، بينما عاد رفيقاه حكيم وبديل. وفي رواية أخرى أن العباس رضي الله عنه أخذهما جميعا إلى النبي صلى الله عليه وسلم. فقد ذكر سيدنا المصلح الموعود رضي الله عنه ذلك كما يلي: عندما تحرك هذا الجيش نحو مكة بدا الصمت المخيم على كل مكان نذيرا بالويل والثبور لأهل مكة، فأقنعوا أبا سفيان بالخروج مرة أخرى ليتبين نية المسلمين، فخرج ليجد كل الفلات فقد أضاءتها نيران المعسكرات على مسيرة أقل من يوم مكة. كان الرسول صلى الله عليه وسلم قد أمر بإيقاد النار أمام كل خيمة، فكانت تلك النيران المشتعلة أمام خيم 10,000 شخص في الفلات تقدم مشهدا مهيبا. سأل أبو سفيان أصحابه: ماذا يمكن أن يكون هذا؟ أهذا الجيش هبط من السماء؟ أنا لا أعرف جيشا عربيا بهذه الضخامة. ذكر أصحابه أسماء بعض القبائل، ومع كل اسم كان أبو سفيان يقول إن تلك القبيلة أقل وأذل من أن تكون هذه نيرانها وعسكرها. بينما أبو سفيان ورفاقه يتأملون الأمر، إذ صاح به صوت في الظلام: أبا حنظلة. حنظلة كان اسم ولد لأبي سفيان وكان يكنى به العباس. أأنت هنا؟ هكذا رد أبو سفيان. نعم، رد العباس، إنه جيش رسولي جاءكم بما لا قبل لكم به، ولو لم تقوموا بخطة محكمة تجاهه لكانت الهزيمة مقدرة لكم، أي ليس لكم إلا أن تتصالحوا. هذا وهناك مزيد من التفاصيل الطويلة لهذه الأحداث وسأذكرها مستقبلا بإذن الله تعالى. وكما أقول دائما، عليكم أن تستمروا في الدعاء لينقذ الله تعالى العالم من المشاكل ويحول الظروف المضطربة حاليا إلى الأحسن ولا تتحول إلى الدمار أكثر. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.